que vous allez bien. Alors اليوم فيديو جديده دويره في الكوزينه ديالي. اليوم ما غاديش نبان دونك فوالا قلت غير نوريكم لا كوزين ديالي باسكو في لاشين الاخرى فاش كانت عندي لاشين الاخرى بزاف كانوا قالوا لي ورينا لا كوزين ديالك بالديتاي. دونك قلت نوريها لكم. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لا كوزين ديالي جايه من عند ايكيا. واخده لي مeubles دو المهم كاع لي مeubles واخداهم من عند ايكيا. دونك هاد البلاكارات كلهم من عند ايكيا. صيبتها عند ايكيا، كومونديتها جاتني باسكو هادي ما كتاخدش غير هكذاك، خاصها تكوموندا من عند ايكيا. البلان دو طرافاي من عند ايكيا، اللافابو حتى هو من عند ايكيا، و سي ان لافابو اللي هو واسع ما كتشوفوا يعني كيقد، خصوصا الا كان عندك لافيسيل دونك كيقد. الوغ غادي نبداو بالبلاكارات ديال الفوق. دونك عندي اختاريت البلاكارات يكونوا من هنا جاج فيترين ان فيت تو سامبلومون، ومن هنايا مشدودين. دونك فوالا. وحاجه اخرى علاش انا اختاريت علاش هنا اختاريت الجاج وهنا اختاريت المشدود، حيت هنا عندي البوطه. دونك البوطه الا شي حاجه ترشات هنايا ما ترش على الجاج، حيت عارفين الا كنت كنقلي ولا شي حاجه بحال هكا الا ترش على الجاج غادي يبين الوسخ اكثر. دونك حاولوا، انا هكا فكرت فيها، هما كانوا دايرين العكس في سميتو فاش شفت، وانا قلت لهم فاش جاو عندي وخداو لي ميزور قلت لهم ما ديروش ليا، حيت انا اللي اختاريت اي حاجه هنايا. انا اختاريت كيفاش تكون محطوطه وشنو يكون فيها، يعني كل شيء هنايا انا اللي اختاريت لي لومبلاسمون ديالو. دونك سي اون كوزين اون فادير كي سور ميزور. هما كيجيو فاش كتشريها كتكومونديها العيار قبل ما كتشريها كتمشي عندهم كتوصيهم كتطلبي من عندهم رونديفو اللي كتخلصيه واحد 100 اورو باش كيجيو عندك. نورمالمون 100 ولا 90 اورو باش كيجيو عندك. هادشي اللي عاقل عليه، راه صافي عامين ما عقلاش اكزاكتومون، مي واحد تقريبا واحد 100 اورو باش كيجيو عندك باش كياخذوا لك لي ميزور. يعني كياخذوا لك لي ميزور على حسب الطول ديال الكوزينه ديالك، على حسب الطول ديال الكوزينه ديالك كياخذوا لك العبار كله، كيجيبوا لورديناتور. دونك كيحسبوا شحال بغيتي من ايطاجير، شحال بغيتي من بلاكارات، شحال بغيتي من تيروارات، شحال بغيتي ما عرفت شنو. الحاجه اللي هي غادي نقول لكم اللي كتغلي الكوزينه هي تيروارات، كيغليو الكوزينه. الا درتي غير دي بورت هكا كيتحلوا كيتشدوا، يعني الثمن كيكون صافا، مي فاش كديري التيروارات كيغلاو. دونك هادشي اللي كنت بغيت نقول لكم. فوالا. نسيت ما قلتش، هي هاد الباب هادي عامين هادي وانا دايره لا كوزين، وعامين هادي وانا كنتسنى ايكيا يجيو يحلوا لي هذا المشكل. الباب راه مكومونديا نورمالمون خاص يبان في لا فيسيل غير هادشي، والشي الاخر ما يبانش، خاص يكون بحال هكا. كنتسناهم يجيو يصيبوه ليا. فوالا. دونك هذه هي. وحاجه ما غاديش نوريكم البلاكارات وشنو في قلب البلاكارات، غادي نخليه لا فيديو الماجيه كوم سا تشوفوا، ما تجيش لا فيديو طويله بزاف واللي ما بغاش يشوف قلب البلاكارات تو سامبلومون ما يشوف غير لا ديكوراسيون. المهم دونك غادي نبدا من الجنب. دونك هنا واخده جوج تيروارات وفي قلبهم ان تيروار حتى نحلو لكم من بعد. هنايا دايره اون بلانت اللي خديتها، هذه اون بلانت صافي لونطون كو عندي، مي لو بو دو بلانت خديته من ايكيا. دايره في هذه لي فلوكون دافوان، هذه خديتها من عند ميزون دو موند. هاد لي بو هادو دايره لي صغير لي في، دايره سكار طحين سباغيتي، ودايره اون بوتيت بوجي بلانت. ici j'ai mis des petits livres ديال لي روسيت. وهنايا دايره هاد لو سابليي هذا اللي واخداه من عند ميزون دو موند. هذه ما عقلتش منين خديتها. فوالا. دونك كاينين عاوتاني هادو دايره فيهم الملحه، لي غران دو شيا، اي لي غران اللي كندير لا سالاد ديالي، غران دو تورنوسول اي تو سا، سيل بوافر. دايره هاد لا بلونط هذه اللي خديت من عند ايكيا. وهنا دايره حب رشاد. هنا عندي لا ماشين اسبريسو اللي حاطاها هنايا. هذه اون بوتيت بونبونيير اللي خديت من عند لا فرفوي، دايره فيها دي بونبون.
الوغ وهنا دايره هادي كندير فيها الصابون باش كنغسل الماعن باش كنغسل الواني تو سامبلومون. وهادي جو بريفير هكا ما كنبغيش ديك الكيس تاع البلاستيك كيس نو ماشي كيس ما كنبغيش هذاك ديال البلاستيك يكون باين دونك جو بريفير هكا جايه صبر. هنا دايره هادي فين كنحط ليبونج غادي نحيدها باش ما بغيتهاش دابا اب دونك دايره هادي فين دايره هاد القطعه هادي دايره بيان سور savon pour les mains وديما une crème hydratante pour les mains هادي ديال بايجا باري ça sent le monoeil voilà. alors هادي دايره هادي فيها ما تقولي لي اسي شنو كدير في لي بطاط ديالك. هادي دايره فيها الخروب ودايره باغي هاد لا بيتيت بلانت اللي انا كتعجبني. هنا عندي un vase qui vient de chez Ikea avec des fleurs, des vraies fleurs ماشي fleurs من الورد الطبيعي ماشي artificiel. وهادو كنت خديتهم من تركيا فاش كنت في تركيا. نورمالمون كتحط فوق من الكيزان وانا سي فغي فاش كنشرب كنحط الكاس ديال الماء ديالي هنايا. هادي دايره فيها تفاح باسكو التفاح هو اللي ما كيدخلش الثلاجه وسينو هنايا شعله هادي باش تعطي الريحه. هادي دايره فيها لي بات كانوا عندي جوج وحده تهرست ليا وهادي سي كوم ان بوكان اون فيت ولكن فيها قطع ديال البيتزا وسكين ديال البيتزا. فوالا بالنسبه لا ديكوراسيون. غادي ندور وغادي نوريكم الجهه الثانيه. هاد الطبله هادي ايغالمون فيان دو شي ايكيا دايره فيها un vase avec des fleurs pareil. وهادي une هادي ثقيله عتيدرا ثقيله خديتها من عند en fait c'est un magasin espagnol quand j'étais à Barcelone en fait يا ربي. المهم هادي كاينه تما كتباع في واحد المغازان اسبانيول M&R je sais pas mais en tout cas il y a en Espagne. هادي قوقه دونك هادي هي هادشي كنهت باسكو ثقيله عليا. المهم بوجي و دي سيت دو تابل لي شاز ايغالمون فيان دو شي ايكيا. وهاد الطبله هادي راه كتزاد من هنا ومن هاد الجهه دونك الا بغيت نطولها ونديرها بالعرض كنقدر نطولها ونديرها بالعرض. الكراسه واخدهم ودايره فيهم une galette de chaise je pense on appelle ça une galette de chaise. و دونك غادي نخليكم تشوفوا لا فيو دونسامبل. وهاد الطابلو هادي لا فوازين ديالي اللي سي اون ارتيست ان فيت جارتي رسامه استاذه ديال الفن التشكيلي جو بونس هكا كيقولوا له دارت لي الطابلو و كيعجبني صراحه كيعجبني نتوما شوفوا لا سيناتور ديالها كيحمقني بداجه مع الكوزينه. هنايا دايره ان فيت دايره باش ندرق الشوفاج. وهنا حاشاكم لا بوبيل دايره اون بيتيت بلانت دو لافونت هادي جو بونس كو خديتها من عند اكسيون هادي من لا فورفوي. وهنا الفوق دايره ان بيتي كادر فاش مشيت لسانتوريني جبتو معايا. هنا انا كوزينتي كتطلع على البالكون دونك الا بغيتيو الفيديو الجاي ندخلوا لكم نوريكم كيفاش دايره البالكون ديالي راه مازال فيه الجهه الثانيه حيت قلت لكم كتطلع على البالكون دونك اب. الوغ هنا دايره هاد العلاقه هادي ما عقلتش منين شريتها دايره فيها دي بوتي دي تابلي على قبل البنات هادو خديتهم من بورتو. دايره فيها هاد المنديل حتى هو وهذا ديال الفران. وهنا دايره اون بوتيت بلانت. وهنا شوفوا هادي البراد مهم ما عرفت شنو كيعيطوا له دايره حتى هو باش نشربو. وهنا عندي لو طابي ديال لا كوزين اللي خديتو كاين ان فيت تقدروا تلقاو ما عقلتش ولكن تقدروا تلقاوه بارتو تقدروا تلقاوه في سونتر اكور في ميزون دو موند كيدير الثمن يعني ثمنه غالي مي سينون مزيان صافي عامين هو عندي اصلا لا كوزين كامله هي هذه المنديل حطيته لا كوزين كامله هذه تقريبا عامين وهي عندي مشكل واحد معها هو راكم غادي تكونوا شفتيوه
هو هذا المشكل اللي عندي معها، انه كيتنفخ ليا وكل مره كيجيو كيعاودوا يبدلوه. انا ما سوقيش باسكو انا خلصت لانستالاسيون. انا علاش خلصت لانستالاسيون بالعاني؟ باش الا طرا شي مشكل طاح وقع شي مشكل هما يتكلفوا بكل شيء اكزاكتومون. هما اشاك فوا كيصيفطوا ليكيب ديالهم وكيتكلفوا بكل شيء. نسيت، هنا عندي هاد لو لوستر هذا اي دو شي كازا، وهنا عندي هنا عندي الثلاجه، والثلاجه دايره فوق منها الميكرووند ودايره فيها فوق منو الميكرووند باسكو الميكرووند شفتي وما عنديش البلاصه فين نديروه لتحت، دونك دايراه الفوق معلقاه الفوق. فوالا دونك معلقه الفوق وصافي. دايره فوق منه اون بوط دو غاتو، دونك ثلاجتي عاديه جدا. صافي دونك هذه هي الكوزينه ديالي. جيسبر تكون عجباتكم. الا عجباتكم ما تنساوش ديروا لي لايك ولي كومونتير وتشتركوا في القناه بوركوا با. دونك فوالا هادشي اللي كاين.